السلام عليكم ورحمة الله للجميع. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في أحسن وأجمل وقت عندكم إن شاء الله. هاد الوصفة هذه اللي كيما كتشوفوا راه وجدتها، يعني تا بغيت نخدمها، بغيت نطيبها وتفكرت بأنه كنفكر بأن الجميع يعني كيتشكى من هاد الأمراض اللي كيتشكوا منها كاع الناس، يعني الزكام، الالتهابات، السعال. بنادم مريض والله يكون في العون للجميع. وانا هاد الوصفات كنحاول، هاد الوصفات اللي كندير انا في المنزل ديالي كنحاول نوصلهم لكم، يعني شي حاجه اللي يعني بحال شي خير يعم الجميع، فكره عارفها الواحد ولا تعلمها الواحد يوصلها للجميع. انا هاد الوصفه هادي تعلمتها من الاخت ديالي اللي كنشكرها من القناه ديالي اللي تعلمتها منها. ومني كنجرب مني بديت كنديرها رائعه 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 جدا. الوصفه سهله بسيطه بمكونات منزليه وفعاله فعاله، يعني رائعه. الحاجه اللي غادي تغنيك على الفرماسيان وعلى المسكنات وعلى يعني ضد الالتهابات، دوك السيروات والدويات اللي ضد الالتهابات، وكتغنيك كتقوي حتى المناعه. يعني المكونات اللي فيها راه كتقوي المناعه، شي حاجه اللي رائعه جدا. مكونات كده تشوفوا بسيطه بسيطه بسيطه: قرنفل وقرفه وسكنجبير وسنيده والعسل الحره والخل والروح ديال الفلايو. يعني هاد المكونات اللي عطيتكم ممكن تستعملوهم كاملين، ممكن تستغناو على شي مكون الا ما عندكش، شي مكون الا ما عندكش في المنزل ديالك ممكن تستغني عليه، ماشي ضروري يكونوا عندك كاملين. يعني الا كاين غير القرفه وسكنجبير وهذا والقرنفل استعمليهم غير مع سنيده، وما عندكش العسل وما عندكش الروح تاع فلايو، يعني غادي تستعمليهم مع الخل، ضروري الخل او الحامض. المهم المكون اللي كاين عندك استعمليه، الخل او الحامض. المهم انت هي اللي كتحكمي في المكونات اللي عندك، الطريقه هي اللي مهمه، المكونات انت اللي كتحكمي فيهم، يعني الحاجه اللي كاينه عندك في المنزل ديالك. انا كي كتشوفوا راه خويت كاع المكونات وهادو والمقادير غادي نديرهم لكم في صندوق الوصف، حقاش اي حاجه وانا دابا المقادير وليت عارفاهم، يعني نعطيكم المقادير مضبوطه اللي باش تخرج لكم هاد الوصفه رائعه، يعني تخرج اللي ما عمرو جربها غادي تخرج ليه رائعه. غادي نحاول نوصل لكم الفكره، يعني الطريقه والفكره وكيفاش تستعملوهم، راه سهله بسيطه. وكيبان لكم واحد البلاطو هنا عامر بشي حاجه بيضاء، هذاك راه سكر كلاصي سكر كلاصي، وهذيك يعني ديك المعلقه ديال العسل، هذيك باش كنهزو العسل. انا غير غادي ندير بها ليطاش، يعني ندير شي طبايع في هذاك السكر كلاصي اللي من بعد غادي نخوي فيهم هاد المكونات هادو. يعني غادي هاد المكونات من بعد ما نطيبوهم الطياب ديالهم بحال الشكل ديال الكراميل، كتخليها كطيب على شكل كراميل. غادي تشوفوا كيفاش دايره وكيفاش غادي تولي من بعد. هاد الطريقه هذه راه سهله وبسيطه جدا في متناول الجميع، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه ولا شي حاجه اللي يعني راه شي حاجه في متناول ديالك. وعطيها لوليداتك، عطيها لاي واحد جا عندك، الزوج ديالك، هذه راه حطيها ديريهم كحبيبات وحطيهم معاك يعني في الصك ديالك. الا كنتي خارجه غاديه للخدمه، يعني اي واحد ممكن يستعملها في الليل ملي تبغي تنعسي، الصباح ملي تفيقي. هي مطهره للفم الدرجه الاولى، يعني عرفتوا القرنفل الدور ديالو ولا سكنجبير ولا القرفه، راه كلهم راه من الحوايج اللي كيطهروا وكينظفوا وكينقيو الميكروبات. هانتوما كي كتشوفوا غادي ناخذ ديك الكاسرونه وغادي نديرها في عافيه مهيله، عافيه مهيله جدا، حتى كيولي قلت لك بحال الشكل ديال الكراميل. اللي ما عمرو دار الكراميل، المهم انا غنوريكم غير دابا على شكل كراميل، طريقه ديال الطهي ديالها بحال الكراميل، يعني عافيه مهيله بزاف ومع التحراك. كتحركي مزيان حتى كيولي على شكل كراميل. وباش تعرفيه بانه راه طاب، بانه راه ولا جاهز، غتاخدي واحد زلافه وتعمريها بالماء، وغتاخدي
واحد شويه وغادي ديريه فيها، غتهزي غتاخدي واحد شي شويه وغادي ديريه في هذاك الماء، وما خصوش يذوب، يعني خصك ملي تهزيه تلقايه عقد، تهزيه تحكمي فيه كي بغيتي، تحركي فيه كي بغيتي، كتحكمي فيه كي بغيتي. هانتوما كتشوفوا يعني كتحركيها وتديريها كتبقى ما كتذوبش، يعني راه صافي، راه وصل المرحله ديال النضج، يعني راه كمل الاستواء ديالو وطاب، يعني بغا غير توجدي ليه فين تحطيه. سكر كلاصي اللي وريتكم ها هو كنطبع بهذاك الطابع ديال هذاك العسل ولا الصبع ديالك، ولا المهم داكشي اختياري. انا كنطبع بهذه كتسربيني دغيا وكدير ليا الاحجام اللي بغيت. خلاص الاحجام ماشي مشكل، انت ديري بالصبع ديالك، ديري باي حاجه عندك غادي ديري بها، غطبعي بها. وغادي كنهز وكنعمرهم كاملين بداك المكون، كنهز معلقه صغيره وكنخوي وكنعمر كاع دوك التقيبات، كنعمرهم بهاد المكون هذا، بهاد الوصفه هذه، يعني هاد المكونات هادو كنعمرهم. دابا غادي نوريكم كيفاش غادي الشكل، يعني كيفاش غادي تكون الشكل النهائي ديال هاد سميتو من بعد ما غادي نعمرهم. راه رائعه جدا. كيعمروا هانتوما كيف شفتوا، كنعمرهم عشوائيا، يعني ماشي شي حاجه، كنهز بالمعلقه تنكب فيهم حتى كنعمرهم كاملين. كتخلي واحد شي شويه تيبرد، راه دغيا دابا بارد الحال، كيبرد كتخلطيهم كي كتشوفي، كتحركيهم مزيان باش صافي كيوليو يعني وحده ما كتلاصقش مع وحده، صافي كيوليو منعزلات، كيوليو على شكل بونبون. كتهزيهم كاملين حتى كتحركيهم وكتصفيهم، يعني كدوزيهم كتغربليهم بالغربال، كتحيدي داك السكر كلاصي، وانتم كي كتشوفوا حلوه بونبون بونبون، يعني تعطيه لولدك هو فعلا فيه شويش المروره، ولاني ديك المروره راه كتساعد اللي واش، ولاني راه ضروري وكاين فيه فليو، كتحس اللي مخنوق مسجل ليه النف ديالو، هذاك فليو كتحسي بالتنفس ديالك حتى يعني راحه تامه. هذا راه دواء 100%. كنتمنى تجربوه وتوريوه وتبارطاجيوه مع الناس ومع احبابكم مع العائلات ديالكم. راه هذا دواء طبيعي 100% بمكونات بسيطه وسهل، ويعني كتعرفي اش كتاكلي وكتعرفي باش كداوي وكتعرفي اشنا هي الحاجه اللي كتريحك. كي كتشوفوا راه تعطيه لوليداتكم ولا ديريه في الصاك ديالك، ديريه في الجيب ديالك تعطيه لوليداتك، يعني حاجه طبيعيه وشي حاجه اللي كداوي وكنعاود تنقولها. راه بهاد الدواء هذا، بهاد الحلوه هذه، هاد بونبون هذا، راه رائعه جدا. كنتمنى تبارطاجيوها مع احبابكم والناس اللي عزيز عليكم، وتشتركوا معايا في القناه ديالي باش نبدا نعطيكم الجديد ان شاء الله. وكنتمنى التوفيق وكنتمنى الشفاء للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله. الى فيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش ديروا لي لايك، والى اللقاء.